السلام عليكم. اليوم غادي نديرو شابيتر جديده اللي غنتناولو فيها لي طابلو واحد الاشياء اللي كنحتاجوها في الكتابه ديال الالغوريثم، وهما راهم ساهلين، يعني راه ما تخافوا من والو، راهم ساهلين، يعني غير بشويه بشويه غادي تفهموا. دونك شنو هو الطابلو؟ نتوما عارفين شنو هو الطابلو هو اللي كتكتب على هذا الشكل. نتوما عارفين الطابلو هو اللي كيكونوا فيه خانات كنديروا فيه لو فالور. لي طابلو كيتقسموا لجوج، كاين لي طابلو اللي فيهم لين واحد بحال هاد الشكل، وكاين لي طابلو اللي فيهم لين والكولون، يعني عدد ديال اللين هما هادو اللين والكولون. بيان، دونك الكولون هو العمود، اللين هو السطر. هنا عندك سطر واحد ولكن عندك بزاف ديال لي كولون. بيان، دونك هادي كيتسمى فيكتور في لي ماتريس، كيتسمى اللي كيكون فيه لين واحد كيتسمى فيكتور لين، اللي كيكونوا على هذا الشكل اللي كيكون فيه كولون واحد ولكن بزاف ديال لين كيتسمى فيكتور كولون. بيان، دونك هذا كيتسمى فيكتور كولون، هنا كيتسمى فيكتور لين. هنا في لي مات اولا اللي في الالغوريثم غنشوفوا غير فيكتور لين، وغادي نشوفوا ثانيا هنا غنشوفوا كيف ما درت لكم اولا طابلو ا اون ديمونسيون او فيكتور، يعني طابلو اللي عنده بعد واحد وكيتسمى كذلك فيكتور كما قلت لكم. هنا كيتسمى فيكتور لين في لي ماتريس. بيان، وغنشوفوا ثانيا لي ماتريس اللي كيكونوا طابلو دي ملتيب ديميسيون، يعني بزاف ديال يعني متعدد الابعاد، بهذا المفهوم طابلو متعدد الابعاد. دونك هنا في هذا ثنائي البعد، يعني لي ماتريس ثنائي البعد. هنا لا، هنا طابلو بعد واحد او لا ماتريس بعد واحد، يعني عندنا غير لي كولون هما اللي كيتبدلوا. هنا عندنا لي كولون ولين كيتبدلوا. بيان، باش ما نطولوش بزاف غندوزو للسانتاكس العام ديال الطابلو اللي عنده لين واحد اللي كتكتب على هذا الشكل. دونك طابلو كتكتب طابلو، كدير نوم دو طابلو، يعني السميه اختار اللي بغيتي باش تسمي الطابلو ديالك. تسمي غير حرف ا بي سي اولا طابلو اولا كاغي اولا دونك التسميه ديالك انت حر فيها، الا الا كان في التمرين قال لك سمي هاد الطابلو هادشي، دونك ما غتكونش حر. بيان، كدير هاد الكروشي يعني معطوفتين وكدير نومبر دو فالور سيبورتي. يعني شنو هو النومبر دو فالور سيبورتي؟ هما عدد الخانات اللي محتاج في هذوك لي طابلو. مثلا بحال دابا هاد الطابلو فيه 1 2 3 4 5، دونك غادي دير النومبر دو طابلو مثلا نسميه تي، غدير 5. بيان، غدير قدام جوج نقيطات غدير تيب دو ديليمون، يعني التيب ديال الاعداد اللي غادي يكونوا متوازيين في هذوك لي طابلو. تيب كيف ما كنا شفنا كاين ريال اونتي شين كاركتير الى اخره. دونك مثلا عندك غادي دير غير لي زونتي غدير قدامها اونتي، سهل. بيان، دونك شنو بغيت نقول لكم؟ لي طابلو شنو هما لي طابلو مجرد فالور. كيفاش؟ دونك لي طابلو كنحتاجهم فاش كيكون عندنا واحد لي فالور كيتعاودوا بزاف. دونك بحال دابا مثلا غدير فاريابل ان 1 ان 2 ان 3 ان 4 ان 5 ان 6، دونك غادي يعني بحال دابا لي سويت يو ميمكنش تكتب يو في الالغوريثم، ولكن باستعمال الطابلو يمكن. علاش؟ حيت غادي تكون عندك يو 1 يو 2 يو 3، كل نومبر غتعطيه خانه في هذاك لي طابلو. بيان، دونك باش تفهموا اكثر غنخدموا هاد ليكزامبل وحاولوا تفهموا معايا مزيان. بيان، كيف ما غتشوفوا دابا غادي نقرا عليكم النص ديال ليكزامبل. هاد ليكزامبل راه ساهل بزاف، ولكن حاولوا يعني تستوعبوا معايا شنو كنقول. لا فهمتوا هاد ليكزامبل كيفاش غتخدموا اي اكزرسيس فيه لي طابلو باش تكونوا فاهمين.
طابلو اللي فيهم لين واحد، يعني طابلو اللي فيهم لين واحد. دونك ليكزامبل كيقول لك كري ان طابلو كونتونون دي لي بروميير 100 غادي 100 100 كاري بيان. يعني قال لك كتب لي واحد طابلو كيعطيني بروميير يعني اعداد اللي صغر من 100 الكاري ديالو. دونك لو كاري هو مثلا 5 صغر من 100 هو 5 او كاري اللي كيساوي في الالغوريثم 5 فوا 5 بيان. هادي هي فوا نجمع هي فوا في الالغوريثم بيان. دونك يعني قال لك كتب لي واحد لي طابلو، يعني لي طابلو في سميتو هو في الحقيقه ما كيتكتبش في الميموار على هذا الشكل طابلو، ولكن كيتكتب لي العدد الاول العدد الثاني العدد الثالث بحال هذا الشكل، يعني بهذا الترتيب. دونك خصك تكتب لي واحد الطابلو اللي كيعطيني الكاري بهذا الشكل. خصو تكتب لي في ليكرو مثلا 1 او كاري 2 او كاري 3 او كاري، يعني 1 4 3 او كاري 9 16 الى اخره. بيان. دونك الالغوريثم كيف ما الالغوريثم كيما شفنا لي بارتي اللي قبل كنسميو الالغوريثم ديالنا، يعني هاد المراحل كيبقاو يتعاودوا. دونك شنو كيكون اشياء كيتزاد على هذاك الشيء اللي كان قبل. دونك الالغوريثم غنسميه مثلا كاري بيان. دونك لي طابلو كيف ما كنتي كدير هنا لي فاريابل غتولي بغيتي تحتاج طابلو غتجي فوق منه وغدير طابلو اولا تحت منه ماشي مشكل. دونك طابلو طابلو غادي تحتاج فيه تسميه مثلا كاري. بالنسبه للاكسون فاش كتكون كتكتب في الالغوريثم بحال دابا هنا السميه ما خصناش نكتبوا لاكسون كاري، اولا تسميه غير سي حرف واحد معلوم تا هو سميه. دونك هنا شنو قلنا كنديرو نومبر دو فالور سيبورتي. شحال خاصك من خانه؟ خاصك 100 حيت غادي يكون من 1 حتى 100. دونك 100 لي تيب ديالهم اونتي. علاش؟ حيت عندك ان اونتي بوزيتيف يعني اونتي. الفاريابل باقي ما عرفتش شنو غادي نحتاج، دونك ما غاديش ندير. دونك شنو غادي نحتاج؟ غنحتاج لي بوكل، شي حاجه اللي كتبقى تعاود حيت غادي يبقى يدير لي نفس العمليه اي فوا اي اي فوا اي اي فوا اي. دونك شنو غنحتاج؟ لي بوكل. لي بوكل عندنا ثلاثه، عندنا بور طانكو وعندنا ريبيتي جوسكا بيان. عندنا هاد ثلاثه مي شنو كيختلفوا؟ سي بور اي عارفه باش كتزيد، يعني ما كتحتاج تبقى تقول لها اي كتكون من مثلا من ا بي يعني عارف. مي ريبيتي جوسكا و طانكو حتى خصك تعطي الاي بشحال تزيد، يعني خصك هنا ترد البال. دونك اي بور كتكون هي عارفه بشحال غتزيد، مي طونكو ريبيتي جوسكا حتى خصك دير، وخاصك تحضر راسك ريبيتي جوسكا خصك تقول لها فين غادي تحبس، طونكو كذلك غتقول لها فين غادي توقف. دونك ريبيتي جوسكا كيف ما قلت كتكون الخدمه هي الاولى وكتوقف فاش كتقول لها واحد البلاصه فين توقف. مي طونكو ما كديرش ديك الخدمه حتى كتكون هذاك الكونديسيون اللي كتعطيها في الاول صحيحه بيان. دونك الفاريابل كما قلنا باقي معاه في دونك ديبيت يعني ما غاديش نحتاج حتى شي حاجه. دونك نيش غندير بور حيت غنحتاج ليه. بور هو الساهل في هذه الحاله حيت عارف انيسيال و فينال، يعني انيسيال و فينال. دونك اي دابا بان واحد اللي غندير هنا اي اونتي. فين ما يبان لك شي حاجه غتحتاجها في ديبيت غادي ديكلاريها في الفاريابل. كما قلت لكم لي طابلو حتى هو لي فاريابل اللي مي طابلو غادي تعرف شنو شحال من طابلو غتحتاج. اي ياك اي غادي تغير ما بين 1 ا 100 بيان. دونك شنو غيدير؟ غيدير المربع ديال اي. دونك هي اي فوا اي مثلا غادي تعطينا شنو غادي تعطينا شنو غتعطينا هذا سي اي، يعني
اي ايكال 1 دونك هي 1 فوا 1 يعني سي 1 ايكال 1 اي ايكال 2 2 فوا 2 ايكال 4 يعني سي 2 ايكال 4 دونك هذا بحال اللي قلتي واحد لو كازي كيتخبى فيه الرقم كازي يعني بحال اللي قلتي واحد الخانه كيتخبى فيها هذاك الرقم اولا واحد الخزنه ولا بهذا الشكل دونك بوغ دونك بغيتو ندير نفس بوغ ونبدا نكتب لكم دونك خليها نفس يعني ماشي مشكل بلا حيت غادي كنت بغيت ندير بوغ ونعاود ندير واحد بوغ اخرى دونك بلاش écrire سي ياك هذا غيدار في الميساج مي اي فاريابل ياك غدير ما بين جوج ديال لي فيرغيل غادي هنا سديتي ميساج درتي اي فاريابل غتحل واحد الميساج اخر باش تكمل المعطوفه ديالك بحال هذا الشكل ياك ايكالا غتسد بيان دونك درتي سي هذا ميساج اي فاريابل درتي ميساج اخر غدير واحد لي فيرغيل ياك شنو غتكتب هنا ما غاديش شنو هو الفاريابل اللي شنو هي النتيجه ديالك هي هذا كامل غادي تحطوه هنا علاش حيت هنا ما غاديش تكتب لي سي اي غادي تكتب ليه الرقم اللي غيخرج مثلا هنا كيفاش غادي يعمل خليتني الاخر الحمد لله دونك يفو اي قلنا هادي دونك يعني ما نسينا والو دونك هادو هما لي كاري غادي تستفوا لي بهذا الشكل طق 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 دونك بوغ فان بوغ بيان درتي فان بوغ ديفيد فان بيان كيفاش العمل ديالو غيجي اي ايكال 1 دونك 1 فوا 1 دونك هي 1 دونك غادي يدير لك سي 1 ايكال 1 عاوتاني غيدير لك 2 فوا 2 سي 2 ايكال 2 اولا يمكن لك دير بلا ما تكتب هادشي كامل تقدر دير بهذا الشكل تحيد هادشي كامل وتكتب لي غير سي اي تكتب لي غير سي اي حتى هي صحيحه بيان دونك سي 1 ايكال 1 عاوتاني غتكتب لي 2 فوا 2 ايكال 4 4 فوا 3 فوا 3 ايكال 9 4 فوا 4 ايكال 16 5 فوا 5 ايكال 25 وغتبقى غير حتى غادي توصل 100 فوا 100 شحال كتساوي 100 فوا 100 ايكال دونك 10000 بيان يعني غتبقى غادي حتى توصل لهاد الحد دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا هاد لي طابلو هذا اول طابلو دونك دابا غندوزو دوزيام طابلو اللي هما لي ماتريس كيف ما قلت لكم غيكونوا فيهم لين ولي كولون هنا كيكون واحد التقنيه غنوريها لكم بيان